يتكلف في ال piscine ظهر لي برشا. يجوب على الناس. اه جا ال pisciniste. ان شاء الله بالقسم. انا نتصور بعد بعد العروض وال complet وكل شيء نتصور. انت باش تعمل piscine. انا نتصور بعد les complets الكل اللي عاملهم باش يعمل piscine. ولا ما شاء الله تبارك الله. اهلا وسهلا رمزي. يا مرحبا. سامحوني. رجع نفس، رجع نفس. نفس، شريبه ماء. خذ راحتك. على التاخير الصغير الطفيف. الطفيف، ما مش اشكال اي. برشا travaux بالحق، كبسوا رواحكم شويه. هذه نسمع فيها هنا من غير ما تستعملها. travaux تاع كل يوم، ما عندوش خير هذا. اما لا والله اسمعني الشيف، حبيت نخلط معناتها باش نحكي مع السكالوب يا خويا، شرهني بالبنه وزيت صافي وبنه وكذا. انا مش نروح والله، باش نمشي نشري دجاج، نشري poulet. والله. تعمل cordon bleu. اما فما معلومة اللي اكتشفتها انه انا سكالوب قال لك طلع هو معناتها طريقه نتاع قص. احنا حشمنا باش نقولوها. والله الحقيقة سامحوني، شنو باللينات. كيما انت star وكيما les stars الكل. لا لا والله لا. هل تعلم مرحبا. عويناتهم مزيانين، خلينا نشوف. ان شاء الله عليه. محلك والله، نسمع بالالوان. كاملة من اللي خرجت من صفاقس هكا 91.2 صفاقس، بعد 94.7 l'autoroute، لين خلطت 93.5. 93.5 106 بالكمال اخويا. صحيت الوطن القبلي، اما حفظها نتاع صفاقس. نرجس اش تلقى اكثر خير من هكا. والله ولا من jingle حفظها نتاع صفاقس 91.2، لو هذيك مكبتها déjà من jingle نتاعي. خويا. مرحبا بكم. محلاكم. مقوي مقوي رمزي. اسمعني، على الاقل غطيت الغي. لا لا، حطيتنا في الطبق الناس الكل. محلاك ومرحبا بك بحذانا في الساعة السيده. والله فرحان. باش نفرحوا بك، حتى احنا فرحانين انت موجود معنا، وباش نحكيو برشا بعد شوية على العروض نتاعك وعلى تواجدك في رمضان السنة اللي كانت مفاجاة لينا الناس الكل. لكن باش نفرحوا بالضيف نتاعنا لازم نشاركوهم في المسابقات. عندي لك سؤال. تفضل. رمزي، احنا نعرفوا بعضنا من قبل. bien sûr. باش تلعب مع زينب والشيف اللي هي équipe ديما رابحه، ام باش تلعب مع رفع المجدي اللي هي خلي وهكا؟ خليش رافع وحده. اسمع يا رمزي. والله يحرجني والله. والله رمزي راك وحده. زينب لا خليها. مثال شيء خليه. قول انت النقل غادي 3 contre 1. OK واضح. خليه خليه خليه، ما هو كبر قلبه، خليه. شوف يا رمزي. جابوه في l'antenne ايهاب وشادلية حاضرين ولاد الكل. عندنا اسمها الكيتش الغنية فازة شخاورك فازة جعفر هذه جعفر. هذوما صحيح. اما اليوم عندنا thème طربي ودنيا. باهي واضح. بما انك كنت ضيف باش نبداو فريقك انت. ورافع الطربي نتصور رافعه ما تفدلكش. لا ما شاء الله. والله ما نفدلك في شيء. ان شاء الله ما نتفاجئش. جونا باهي والله جونا. اسم الفنان وتغني لنا الاغنية واسم الاغنية بطبيعة الحال، كيما ديما يا شيف مش نبدلوا قوانين اللعبه. نزلنا شوي. تي دندن يا خويا. اي نبداو مع رمزي ورافع، يلا سيدي. يلا هات نحاولوا يلا. رافع بين الاغنيه. bien sûr bien sûr. راقول. لسه فاكر. الست ام كلثوم. برافو برافو الاولاد برافو. رمزي غني يلا. تفضل سي رمزي. شنو انا نغني؟ انا نطلع وانت تغني. هذاك عليه خليه. لسه فاكر قلبي. اسمعني والله صوتي ما نجمش، نخاف لا يهربوا على العروض نتاعي. اسمعني يا زين. والله ليه يجيوك بالذمه يقول لك دندنا باش تعمل بساعة سعيدة يا خويا. لازم تقول جملة على الاقل. معايا. معك ولا معك؟ معايا كره الكره البجعه. انا نقول انت مسلطن وانت الله. لسه فاكر قلبي. الله. يدينك امان. الله. ولا فاكر كلمة. اسمعني والله هز والله يهربوا على العرض نتاعي والله. 20 نقطة رمزي رافع برافو. والله المنافسة صعيبة اليوم زينب ظهر لي الشيء. امور طربي. انت قلبك كبير. امور طرب. لا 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 امور طرب ما فلكوش. احنا حطينا اغنيتنا. تفضلي. لا نسمعوا الاغنية. chance انهم يجاوبوا. الف ليلة وليله، ام كلثوم. لا. استنى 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 استنى، انت شنو في بالك؟ الف ليلة وليله، je suis d'accord. ايمي. اما الدخلة هذه مش تاع ام كلثوم. علاش؟ ما شوف. في intro نتاع musique اخرى. اي، هذه نتاع اسماء نتفلكوش اللي معاها. فاسكالك يا لا لا. رمزي. لا لا، انا عندي ثقة كبيرة في رافع. لا، ما ربي يفضلك. ننصحكش، ما ننصحكش. واضح. ام كلثوم الست الله يرحمها. ترى انت كيفاش وينعم. واثق فيه يا رمزي؟ آه؟ مازلنا كي عرفنا بعضنا وثقنا في بعضنا. لا لا، سبحان نسمع الله. في لا لا القلوب ونسمع ركبت. ونسمع ديما كل يوم ونعرف انا رافع مبني على لا. قاعدة صحيحه وفهمت برافو اسس عليك. صحيحه. صحيت العرس نسمع باهين. نسمع الاجابه. أعطيني. نسمع الاجابة بالله، نسمع الاجابة. يا مغني تحس روحك فنان كبير، هو يقص تلقى روحك معه. انا déjà مع الكورال، حطوني مع الكورال، سيبونيش وحدي. بدي انا بريفت مش في بالي نغني، صوتي مش normal، رجعت سمعت والله. سامحونا مستمعين، نعتذروا معناها الله غالب. ولا تبص منه الهوى كنت لصقني تو ام كلثوم معايا تقولوا لي مش normal. اما عندي ثقة في زين في صوته. ولا شوي دن شوي. دن لا، لا، شوي. لا، وليه هذا؟ خويا ليه؟ على تواضع. خويا عندك إيه، قرار راهو وأنت بعد. تقهرك تواضع. بفضلك. يلا بفضلك. زينوبات. اما والله ليه أم الشيف. كلثوم هذه؟ ان شاء الله في كفر يا زينب الا 10 راني. الجايين. يا حبيبي. الله. الليل والسماء ونجومه وقمره قمره سهره وانت وانا. تعلم يا رمزي تعلم. يا حبيبي انا يا حياتي انا تيرارارا كلنا لا بالي لا بيت. كلنا في والله الحب سوا. كنت ماشية والله صوت والله. مالا على الكلمة اللي قلتها يا غفاع زينب، انت جاوبت بس حد شاف. طبعا. غنيت ودندنت 20 نقطة. وهكا استمتعوا متعتونا وعملتوهم الكل. 10 نقاط من عندي انا. أنا. 30 20 وزيد تقول كلمتك انا رباب. شكرا والله كان مش حشمه يا رمزي نرجعك بحذا. باش نتفادى الجملة نتاعو اللي قالها على خاطر زيد صافي مش على خاطر حاجة. اوه عليا، ميرسي زيد صافي. قصة لا بالي لا بات قصة كبيرة برشا. تنحكي فيها في الاول. فما مقاصد وفما ما بين الاسطر. رفيع رمزي خليني رمزي عندكم، خليها لي رمزي هذه. واضح. الثقة عاد. سايب روحك سايب روحك. La grande فايزة أحمد. والغناية؟ أنا قلبي ليك مال. ميال ميال. أنا قلبي ليك ميال. صحيح. مش مال معني 10 نقاط. ميال غيرك عالبال أنت وبس اللي حبيبي. هذيك normal تحق على نقاط زايدة. لا لا باش يخوش نقطة هو. والله برافو باهي باهي باهي. الحمد لله يا رب. صدقني نخصم النقاط الكل. لا اله الا الله. محمد رسول الله. لا يعني تقول لي كيكة يعني انت ماكش تفصلي معناها. الله العظيم يعني الغش. والله نحكي بالرسمي نعرف. من غشنا ليس منا. منكم نحن. اقلب التليفون. جاني تليفون احنا مباشر لان حتى واحد هو جاء النقص يا اخي نروح على ال silencieux. يا رمزي لا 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 يا رمزي رد بالك تغمق معاه. رمزي في صف يبيعك راه عادي. باهي انتم 40 نقطة. انا رمزي ملي عمل الدخلة نتاع ال retard عرفت اللي انا وياه باش نتفاهم. ماتشي ديما يستعمل فيها رمزي. والله وجودك مهم جدا. عندكم 40 نقطة، زينب 30 نقطة والشيف. donc نشوفوا تتقلبش الامور وقولوا لي بربي الاولاد لانه اخر غنية على 100 نقطة مش كيما البارح. اليوم اخر غنية على 100 نقطة. يلا تفضل فريق زينب. يلا الاصل عزيزه جلال مستنياك وال version هذه نانسي عجرم. غير روحوا 150 نقطة. لا نسكروا باتيدا وروحوا. شكون لحن؟ عاد نسميك الملحن. شكون الموزع؟ نركز شوية في وقت نطلع. يلا شيف وينك اليوم؟ لا نخلي في زينب خاطر برك الله. خليه في ال poulet مع بعضكم. خليه بالسكالوب. نحب نمشي غادي. خليه بالسكالوب وزيت صافي والبنه وخليه غادي. كي تلعب مع زينب، كي تلعب مع زينب تتعلم حاجات، لازمك تتعلم تركز وما تمهمش ليش افكارها باش تنجح. صحيح باش تعطي الاجابة الصحيحة. كله بفضل ال énergie نتاعك. خليت على راحتها باش نغنيو توا بكنف بالكنافه بالكنافه بالقشطه. vérifie لي نانسي عجرم ومستنيك. نعم يلا نشوف. مستنيك رفع، مستنيك. لشكون تقولها؟ لشكون تهدي الاغنية هذه؟ اعز الناس عندي اللي هما الشيف. والله مستنياك. وعدني باكلات عندهم ب cordon bleu. صحيت شيف والله مستنياك خويا على طبيق هكا poulet. ماليش بيك شيف. استدعوه. نسمع والله نسمع فيكم ديما تحكيوا امور هكا ماكله ورموقه ودنيا ودماغ والشيح ما فما شيء. فما شيء. اسمع نهار اللي جيت فما شيء. الله غالب. شديتك بالمرقه حتى تجيك الحرب. يلا فريق زينب والشيف 50 نقطة. مش قلت لنا 100 نقطة؟ لا اخر غناء الشيف، اخر غناء خليك مركز معايا. و playback ورافع ورمزي 40 نقطة. قاعد تشوف رمزي في الأجواء جايين نلعبوا برشا طبعا نحكيو بطبيعة الحال tranquille حلو. OK يلا عندكم الأغنية. اسم كبيرة نعم. في الفن. نعم هي نجاة الصغيرة. هي أغنية stop stop stop. وين تروح وين تمشي. stop. رمزي تحب تقول حاجة ولا؟ لا لحظة، كان يا مكان هذه ولا؟ نعرفش. كان يا مكان. شكون يغني؟ على الأقل عندنا عنده مشكلة في الفوزكا بربي لا عاد فاسكي رافع رانا. رافع خليني امور طرب. القائمة باش نلغيو القائمة باش تطيح راه. المهم رمزي عندكش إجابة؟ يا مكان هكا ولا صحيح ولا؟ فريق الاعداد. شكون يغني؟ اسم المطربه وردة. ابوسي كيما نقولوا احنا صغار. زينب المالكي. ميادة أه؟ الحناوي كان يا مكان، وبليغ كتبها الاغنية هذه بليغ. على يا خاطر على حبيبي. خاطر ورده وقت اللي بعد معركتهم الكبيرة. برجولية. نعم. سالوها انا نحكي قبل العركه. لحظة لحظة. صحيح. بعد العركه قالوا لها بليغ حمدي، قالت لهم شكون بليغ؟ مين بليغ؟ مين بليغ؟ مين فهي هو تجرح برشا وكتب ولحن الاغنية هذه كان يا مكان الحب مالي بيتنا. يلا زدني هذه. رموها عم بحكي ولا إمسا. نحكي. لا عنده حق، شكون ما يحب. اخر رافع وقدم. ديما يعملها. والله تفضل. غلط. شفت؟ والله حسيت هو نهار العركه بين بليغ حمدي ومعاهم، حسيت هكاك. عنده سامع المعطيات يا سي الكل. رمزي. والله عطيت فيك الثقة يا رافع. وكنت نربح انا راني. كان مش كنت شاتك الحس. والله غريبة هي، والله غلطني. لا انا عرفتها كان يا مكان، قول حوتة اما يا بين ورده بين ما نعرفش هكا، خاطر الاغاني تفاصيل دوما صغيرة لكن يعني تفرق شكون عطاه برشا. صوت اكثر للبليغ مانيش حاضر. وردة هي طبعاً. تفرق برشا للغناء. نقاطكم باش تمشي بعد فريق الصعب. زينب 70 نقطة، زينب شكراً المالكي أنت جزيلاً. والشيف شكراً. 40 نقطة لحد الآن. رفع ورمزي الغناية حط لي هذه غنايه بوميه، الأخرانية حط لي واحدة اللي بوميه. هي على 100 اي نقطة. شكون مشي؟ اللي الاسرع. من كان الأسرع. من كان الاسرع. من كان يلا. الأسرع. اتفقنا مش واضح. كيما البارح اتفقنا. واضح. يلا خاطر بالميادين نجم تفضل. نفوتوهم رافع. ما فما حد زين، يسمعنا. أول واحدة زين. يا اخي 100 نحن اربعة من الناس. لو تغلط لو إيه. لو لو تغلط. تعرفوا قولوا له. يا رب لو تغلط مش تمشي 200 نقطة الفريق ما يسالش، لو مبروك تغلط. عليهم لو تغلط. تفضل. عارف روحي مش فوز. هي صغيرة في الاسم. ريت الفوز. لا، بجاه ربي يدخل. نجاة صغيرة. حافظ ومش فاهم. نجاة صغيرة الأغنية؟ وين تروح وين تمشي. شنو هي؟ هيا. جملتين معاه ما تصلحلوش رمزي، راك مشيت اليوم. هيك هذيك هي. يا غني لي كلمتين باش تبدا. غني لك bien sûr. غني لك Sans refrain. انا problème. ما سالش أي نغني رمزي. refrain قداش ناخذ. اعطيني ال fond. 200 نقطة باش تمشي لهنا على اليمين، هو اصلا قال غلط. يا سيدي تفضل اعطيه. معناتها الاغنية انا نقصد. ايكو. أغنية، لا لا أغنية. بلاش fond، بلاش tapis، بلاش intro. في إذاعة أخرى تحسها. لا لا fréquence تبدل. لا لا نحترموا شوية التربية. عيون القلب يا أبلة. أشرقت في زماني يا اشرقت، اقعد ارتاح. وأنت زينب والشيف. عيون القلب نجاة الصغيرة، ونغنيو شوية refrain كان تحبوا. غنيوا غنيوا اللي تحبوا. فما خاطر partie في الغنية نحب على الآخر. انت تروح وتمشي وانا اسهر ما نمشي، اللي ما بتسهرش ليلة يا حبيبي. انت تروح وتمشي وانا اسهر ما تفضل سي- نمشي. شكرا شكرا. اللي ما شكرا. أبدعني، بتسهرش أبدعني. بالله شنو هي الإضافة ليلة بالله؟ يا حبيبي. والله إذا رافع نجي. والله خسرني. يعني اللي عملها الكل الرافع، وبالرغم الفوسكة يا إيهاب أنت ما ربحتش، لا أنت لا رافع، والحمد لله. لا رمزي. ربي نصر الحق برغم الفوسكة اللي عاونتها. ظاهر ظاهر. ربي مع الزواني، والله الحمد ربي مع لله. الزواني، الحمد والله. لله. 200 نقطة شكراً كاملة جزيلاً. تمشي الفريق زينب يا المالكي ربي والشيف 270 مقابل إبداع. 40 نقطة، ما عمرها ما صارت من رمضان لليوم. الحمد لله. الفوز انتصار ساحق. الساحق هذايا والانتصار الساحق، شكرا لكم. هاي، هاي، on change jamais équipe qui gagne عايش. برافو. ميرسي ميرسي. حبي تمشي غادي يقعد غادي. بالله سامحني يا زينب. نعم. مدام زينب المالكي، تفضل مسيو رافع المجدي. منين تشوف فيها الفوسكا؟ نقول كيفاش انا اليوم في بالك عملت sacrifice كبير برشا. نقول كيفاش عقلت انا قبلت الفوسكا. رمزي يلعب معايا اليوم، مع اني انا نعرف راني في الاصل مع عليك. زينب، راني انا راني مع أنا قبلت الشيخ ومع رمزي يلعب زينب معايا. راه. دار عليك. ريتي. انا وحدي efficace، راني عمري ما كنت efficace مع الناس. خليك وحدك، مشي. نعطيك مشي. دليل، صحيت juste دليل رمزي، أخير. تعدى قدام كاميرا. الدليل الوحيد جاوب على الغنايه انا راني في الاصل بتاع ميادة، قال اسم صغيرة ودرا شنو، درا شنو. حافظ ومش فاهم كيف نقول لك donc المصري فاسكي بالصحيح. علاش هكا رمزي هاكا قد قلقت أنا راني مع وضيفنا زينب راهو راه. معناها انا راني في نفرحوا بيه. الاصل معاكم راه. معانا مرحبا نعطي بك فرصة يا رمزي. للشباب معناتها هكا ونعاون في بالي. شجع. برافو عليك. نشجع المواهب. برافو عليك. شكرا رمزي.